يأتي هذا اللقاء التشاوري حول الجيل الجديد من برامج التنموية الترابية المندمجة تنزيلا للرؤية الملكية السامية الرامية إلى بناء مغرب صاعد مبني على العدالة المجالية والمندمجة. هذه المقاربة الجديدة في تنزيل البرامج الترابية ترتكز على التوجيهات الملكية السامية اللي أكد عليها سيدنا الله ينصرو في الخطابين الأخيرين ديالو، والتي ترمي إلى إرساء دعائم مغرب عادل قوي ومزدهر، وتجعل من الحكامة الترابية ركيزة أساسية للتنمية المندمجة والدامجة. جاء هذا اللقاء التشاوري الذي نعقده اليوم بعمل الدار البيضاء ليؤكد اولا على ضروره تجاوز منطق المقاربات القطاعيه باعتماد مقاربه مندمجه، ثم تعزيز العمل المشترك لخدمه المواطن باثر فعلي ملموس ومستدام. كما سمعتم معنا اكد جميع المشاركين على اهميه ان ترتكز الاجيال الجديده من هذه البرامج اولا على تثمين الخصوصيات المحليه لكل منطقه وكل حي من احياء الدار البيضاء، ثم التدبير البناء المشترك للمشاريع بإسهام جميع الفاعلين سواء المنتخبين جمعيات المجتمع المدني أو عموم المواطنين في بناء هذه المشاريع وفي بلورتها، ثم إعمال مبدأ التكامل والتضامن بين المجالات الترابية المكونة لمدينة الدار البيضاء، والتركيز بالأساس على قطاعات تشغيل الخدمات الاجتماعية الأساسية على رأس الصحة والتعليم، ثم التأهيل الترابي المندمج، وأيضا إشكالية الماء اللي تعتبر تحدي لمدينة الدار البيضاء. ان شاء الله هذا اللقاء هذا غيكون هو الانطلاقه لمجموعه ديال اللقاءات اللي غادي تعرفها مدينه الدار البيضاء بدايه في المستقبل القريب جدا على مستوى عمليات المقاطعات، ثم على مستوى المقاطعات من اجل اشراك جميع الفاعلين، من اجل الاقتراب من المواطنين، من اجل ابداء التصور ديالهم اولا حول وضع هذا البرنامج، حول البلوره ديالو في اطار مشاريع مضبوطه، ثم في اطار يعني التقييم ديالو، وفي اطار يعني قياس الاثر ديالو على المواطنين من اجل ان يعني استفاده مؤكده لجميع الساكنه البيضاويه. نحن اليوم متواجد بمقر ولايه جهه الدار البيضاء سطات يوم 17 نوفمبر 2025 لعقد لقاء تشاوري يترأسه السيد الوالي المحترم لاعداد برامج تنميه ترابيه الجيل الجديد لعماله الدار البيضاء المكونه من 8 مقاطعات. ياتي تنظيم هذا اللقاء يعني تنزيلا للتعليمات الملكيه الساميه، وتم تجسيدها من خلال الخطابين الاخيرين، خطاب العرش 29 يوليو 2025، وكذلك خطاب افتتاح السنه التشريعيه يوم 10 اكتوبر 2025، التي دعا من خلالهما يعني صاحب الجلاله نصره الله الى اعداد برامج التنميه للجيل الجديد لاهم القطاعات، سواء القطاعات الاساسيه التي تجسست في قطاع التعليم وقطاع الصحه، وكذلك من خلال كذلك تجهيزات اساسيه توفير الموارد المائيه، وكذلك قطاع التشغيل. فعلى مستوى يعني هذا التنظيم هذا اللقاء هو يعني الانصات لمختلف الفئات من المجتمع المدني، من سلطات الترابيه، من منتخبين لاعداد وبلوره يعني برنامج التنميه الترابيه لهذه الثمان مقاطعات لعماله الدار البيضاء يعني بصفه عامه، من خلال يعني طرح اهم التحديات وكيفيه التجاوز ديالها على مستوى قطاع بالموازاه مع ذلك. الاشاره بالموازاه مع ذلك هناك يعني ورشتين مع هذا اللقاء، ورشه الخيال الابداعي لفائده التلميذات والتلاميذ السلك الابتدائي، من خلالها يتم التعبير عن كيف يرون يعني مدرسه المستقبل، كيف يرون كذلك مدرسه الغد، من خلال يعني رسومات، من خلال كذلك يعني تدوينات لفائده التلميذات اللي تهم السلك الابتدائي. كذلك ورشه اخرى تهم الشباب، وتم يعني التلاميذ بالنسبه للثانوي التأهيلي للتعبير عن حاجياتهم من سواء على مستوى يعني الدراسي، وكذلك موازاة مع سوق الشغل. اهم التحديات اللي تعترض قطاع التربيه الوطنيه او قطاع التعليم على مستوى جهات الدار البيضاء سطات، وبخصوص يعني عماله الدار البيضاء هو التوسع العمراني، كذلك برنامج يعني مواكبه برنامج مدن بدون صفير، من خلال يعني توفير مختلف التجهيزات الاساسيه من مؤسسات تعليميه
تكون يعني قريبه من المواطنين، هذا جانب، وكذلك توفر اهم يعني الموارد البشريه من اطر اداريه واطر تربويه، وهذا الذي تجسد يعني في المجلس الوزاري الذي تسمى تحت رئاسه سيدنا الله ينصرو، وتم تخصيص يعني مبالغ ماليه مهمه لقطاعي التعليم وقطاع الصحه التي ناهزت 140 مليار درهم على المستوى الوطني. قبل ما تفرجوا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا بالاخبار الحصريه ديال موقع كازاوي.